مرحبا بالناس الكل اللي قاعدين يسمعوا فينا. احنا توا في ساكس لاونج يا جماعه، وقيت روبريكنا مون بيبي عزيز وغالي رفقة دكتورنا المنير. دكتور مرحبا. صباح الخير صباح نادية، الورد. مرحبا بيك، مرحبا باللي يسمعوا فينا الكل على أحلى إذاعة على الأكسجين FM. مرحبا. مرحبا. كالعاده دكتور محضر مليح كالعادة. دكتور يفرض اليوم الانضباط وقت روبريك مون بيبي عزيز وغالي، يحب الناس الكل تركز معاه. كيف ما احنا فرض علينا الانضباط هوني في سالون دو تي ساكس لاونج، نفرض الانضباط نزيد على اللي يسمعوا فينا تو. سيبوا كل شيء من يديكم وتلهيوا بالراديو وركزوا معنا لمدة 8 دقائق باش تفهموا فاش قاعدين نحكيو. هكا ولا يا دكتور؟ صحيح. عاوني عاد ما تخلينيش في الواجهة وحدي. إن شاء الله. صحيح أنه اليوم باش نحكيو على موضوع مهم. أنتم تعرفوا اللي إن شاء الله في 10 مارس هو اليوم العالمي للكلى. وهذاك علاش عندنا موضوع هام ومهم، هو التهاب المجاري البولية عند الأطفال. باش نقسموا الموضوع اللي هو طويل شوية على جزئين. اليوم إن شاء الله باش نحكيو على الأسباب وعلى العوارض، وإن شاء الله الأسبوع الجاي نحكيو على العلاج وعلى الوقاية. ماكم تعرفوا الكل، هاي الكل قدامكم، عملت لكم صورة للجهاز البولي. عندنا الكلية اللي فيها، ماك تعرف اللي الكلية هي باش تنقي هكا الدم من الفضلات والسموم، بعدين يتجمعوا في الكلية، وبعدين عن طريق الحالب يمشي البول إلى المثانة وين باش يتجمع، وبعدين باش يخرج خارج الجسم عبر الإحليل. نعرفوا اللي المرض هذا شائع برشا عند الصغيرات وخصوصا عند البنيات، اللي هي فتحة البول قريبة من فتحة الشرج، وهذاك علاش يلزمنا برشا وقاية. نفس الشيء عند الرضع، العوارض ساعات ما تظهرش مليح، وهذاك علاش نفسروا الأم وللأمهات بالوقاية هكا تنظيف المنطقة التناسلية البولية عند الصغيرات، وخصوصا نردوا بالنا كيفاش ننظفوا لهم وكيفاش نبدلوا لهم الكوش أكثر من مرة، باش هكاك صغيراتنا يبعدوا على الأمراض هذه. بالنسبة للأسباب كما قلت، أنه الصغير عنده هذيك الفتحة متاع الشرج قريبة من الفتحة متاع البول، هكذا علاش أنه الجراثيم اللي باش نلقاوها هو خصوصا هكا الإشيريشيا كولي، اللي هو يجي من الجهاز الهضمي وينجم يتعدى به المجاري البولية. فما برشا أسباب أو حاجات اللي تخلي تكثر الالتهابات متاع المجاري البولية عند الأطفال. أول حاجة فما موجود حالات عائلية. ثاني حاجة هو الإمساك، يعني كيف فما إمساك عند الصغير يبدأ كونسيبي، هنا عنده سهولة باش تتعفن المجاري البولية متاعه. هكا الصغيرات اللي ما يشربوش برشا ماء، زاد نفس الشيء، على خاطر تعرفوا اللي الماء ينقي. عند الصغيرات اللي تنظف لهم بصفة غالطة، يعني هناك يتنظفوا يعني تنظفوا المنطقة متاع خروج البول. ماذا بينا ديما كي ننظفوا من الأمام إلى الخلف، مش العكس، من الخلف إلى الأمام، هكاك تجيب الجراثيم متاع الجهاز الهضمي. حاجة أخرى، ماذا بينا الحفاضات نبدلوها برشا مرات في النهار، وهنا ما نستناوش أنه صغير يبكي، ماذا بينا ديما ننظفوها باش هكاك ما يصيرش تعفن المجاري البوليه. ودو بريفيرونس نحيو الكوش على بكري زاده. صحيح. ونفس الشيء نلاحظها، هذه ملحوظه، انه نشوفوا صغيرات مع الاسف بعد العام ونص، حتى في العامين والثلاث سنين يجوني بالكوش. يا رسول الله، يقول لك الدنيا بارده، يخافوا باش يبدلوا له. لا، ماذا بينا صغير من العام الاول بداو نفكروا كيفاش نحيوا له الكوش، خاطر قد ما تنحيها على بكري قد عندنا مشكل يتنحى هي الجراثيم البوليه. هو دكتور يلزم يوسعوا بالهم، يلزم برشا وسع بال، وما فماش وشويه تضحيه مع الصغيرات ولا بس. شوف، اللي عنده صغير يلزمو يقرب منه ويلزمو يضحي برشا منهم، انه تبديل الكوش ماذا بينا على بكري. حاجه اخرى، عندك الذكور ماذا بينا زاد الختان نتاعهم يكون بكري باش هكاك ما تتخبلناش جراثيم وراك الحشفه الجلديه نتاع الصغير.
دونك نردوا بالنا زاد من الامساك. اذا كان فما اي عارض ماذا بينا تقصي مبكر باش هكاك يكون العلاج مبكر وما تصيرش عندنا مضاعفات. العوارض انا باش نقسمهم على اثنين. فما التهابات نتاع المجاري البوليه السفليه اللي هي جاب ربي الاكثر وهي الاقل خطوره وتتعالج بسهوله، وفما التهابات المجاري البوليه العلويه هي اللي باش تمس الكلوه وتنجم تمس الكلوه والحالب، وهذايا ماذا بينا ما نوصلهاش على خاطرها خطيره وتنجم تاثي المضاعفات خطيره برشا. نبداو بالالتهابات نتاع المجاري البوليه السفليه اللي هما نعبروا عليها بالسيستيت. هذه موجوده بكثره خصوصا عند البنيات كما قلنا. هنا العوارض ديجا عند هو العوارض تلقاها متباينه من صغير لاخر، اما عند البيبي الصغير اللي مازال كي تولد ينجم الصغير يبكي، نجم تكون عنده تبدل في رائحه البوله نتاعو ولا حتى في اللون تغمق شويه، وساعات تهريه نتاع المنطقه السفليه. هنا هذيك منطقه الحفاظ ماذا بينا كان يصير تهرى لهنا نشوفوا طبيبه باش ربما يشخص المرض ويعطيه دواء. بالنسبه للصغيرات اللي اكبر خصوصا البنات اللي عمرهم 3 4 سنين واكثر، هنا حتى الكبار ينجموا اذا كان عندهم التهاب في المجاري السفليه لهنا تلقاه صغير عنده صعوبه في التبول ولا يمشي يحب يبول ويمشي ولكن يخرج كان قطرات، ولا عنده هنا التهابات واوجاع تخليه عنده اوجاع في اسفل البطن، والا الريحه نتاع البوله نتاعو ولا اللون نتاعها غماق. هنا زاد هذه من العوارض نتاع ليسيسيت عند البنيات وزاد عند الوليدات وحتى الكبار كما قلنا، ولهنا تتطلب علاج لمده 5 ايام. والطبيب باش يشخص بصفه عامه ما يستحقش على خاطر هنا تشخيص كلينيكي وما يستحقش حتى باش يعمل التحاليل البوليه. في الحالات نتاع ليسيسيت يعطيه علاج لمده 5 ايام، مضاعفات يعني مضادات ضد سي زانتيبيوتيك هنا، وبقدره الله في 4 5 ايام الحاله نتاع الصغير باش تتحسن. نتعدل الحاله الاخطر والحمد لله هي الاقل انتشار، هذه نردوا بالنا بها منها، خصوصا هي التهابات المجاري البوليه العلويه. هنا عندنا التهابات في الحالب، عندنا التهابات زاده في الكلى. هنا العوارض راهو ساعات ما تبانش عند البي بي هذيك اللي مازالوا كي تولدوا تلقى عنده الصغير تلقاه يبكي بلا سبب. هنا نردوا بالنا ساعات نلقاو حراره ارتفاع في درجه الحراره والصغير راهو مقلق بالكدا يجم يولي يبكي والحراره هذه تنجم تعطي تعرق يعني في دي فريسون. هنا نردوا بالنا حاله خطيره يلزمنا نسرعوا للطبيب في المستشفى والا في المصحه باش نعالجوه، على خاطر هذه تو نشوفوا تتطلب ادويه عن طريق الوريد وبصفه مهمه ولمده ما تتقلش عن 10 ايام من لي زانتيبيوتيك هي المضادات الحيويه. عند الصغيرات اللي اكبر هنا اللي ناكد بين التهابات المجاري السفليه لليسيستيت والمجاري العلويه هو وجود حراره عاليه فوق ال 39. تلقى سخانه كبيره فوق ال 39 ونص 40 افيك دي فريسون، يعني تلقى عنده تعرق عنده تعب، تلقاه مقلق بالكدا، عنده اوجاع في اسفل البطن وحتى في الظهر، ومع هذيك العوارض اللي يشوفوها في الليسيسيت كيما يحب يتبول اكثر من مره، عنده اوجاع عند التبول، عنده اوجاع في اسفل المعده، كلمه غص. هنا ما نستناوش، هنا نمشيو للطبيب والطبيب باش يقوم فحوصات فحص سريري باش يسال العائله على بدايه العوارض، وهنا باش يقوم تحاليل للبوله لكن نسميوها احنا مزرعه البوله لا كولتور. هنا باش نلقاو الجرثومه، في اغلب الحالات الجرثومه هي ايشيريشيا كولي ونعطيوها باش يعطينا زاد الانتيبيوغرام، يعني شنو المضادات الحيويه اللي تتماشى مع الجرثومه هذه، وباش نعطيو الدويات
بصفه عاليه، ولمده كما قلت لك على الاقل 10 ايام مع المراقبه اللصيقه، باش نقوموا زاده بتحاليل الدم، باش نشوف تحاليل الدم، باش نشوفوا هذيك، باش نلقاو الكريات البيضاء باش ترتفع، وهذاك البروتينات نتاع الالتهاب السي ار بي زاده باش ترتفع. نحاولوا نشوفوا فمشي تشوهات خلقيه في المجاري البوليه. في التشوهات نجم يكون فما تشوهات نسميوها احنا هذاك لو ريفلو فيزيكو اوريترال، معناها الارتجاع من المثانه للكلى، وهذه حاله موجوده ويلزمنا نراقبوها. تو نشوفوا في العلاجات نجم تكون انسداد في الحالب، نجم تكون حصاه، يعني هذيك نقولوا احنا عنده دي كالكول، هذا زاد نردوا بالنا منهم ان شاء الله. هذا باش نقولوه اليوم. ان شاء الله المره الجايه نحكيوا على العلاج باكثر دقه، وخصوصا باش ناكدوا على الوقايه. واذا تبعنا النصائح هذه ان شاء الله صغيراتنا يبقى ديما لاباس. ديما لاباس. على هذيك الامهات الكل شربوا صغاركم برشا ماء، ما تقعدش تستنى